لمدينة أكبوغ بلوشي وجهان، فهي من جهة أكبر سوق في إفريقيا الغربية، ومن جهة أخرى هي أكبر مقلب للنفايات ليس في غرب إفريقيا وحسب بل وفي العالم، وفي وسطها شارع. وهذا يعني أننا نعترف بأنه عندما يحرق الأطفال هذه النفايات والبلاستيك فإن الدخان يترسب على الفواكه. إنها مزبلة كريهة. من الواضح أن الناس تشتري في هذه السوق المواد الغذائية، وكما تفهمون يربون الماشية هنا أيضا ويذبحونها ويأكلون لحومها. ولا يقتصر الأمر على السكان المحليين، فالمشكلة تنتشر على مناطق أكرا الأخرى أيضا. إلى أين؟ أعطني شيئا للأكل. لا مانع لدي، ولكن هل لديك نقود؟ كفاك حديثا عن النقود. أول ما أثار دهشتي عندما جئت إلى هنا أنني رأيت الكثير من الحوامل وتعرفت ببعضهن، وتتراوح أعمارهن ما بين 15 و17، ولا تعرف الفتيات من هم هؤلاء الناس الذين حملن منهم، ويعانين لأنه لا يوجد إلى جانبهن رجال مستعدون للاعتناء بهن. عندما أعود إلى البيت من العمل أفكر دائما في إمكانية كسب المال لشراء الكتب بما فيها الدراسية والزي المدرسي، وأفكر بالنقود التي يجب أن أدفعها للدراسة، وليس بإمكان والدي بعد الآن مساعدتي، فليس لديهم نقود، ولهذا فأنا مضطرة للعمل هنا. لا تصل النفايات الإلكترونية إلى غانا بشكل رسمي، بل تصل إليها السلع المستعملة وتباع في المحلات. إذا كانت لديك سلعة مطلوبة يمكنك أن تكسب في اليوم الواحد 10,000 سيدي غاني، أي $3,000. هذا أرجان، ويشترونه عادة للكنائس، يستخدم أثناء الصلاة. هذه أجهزة عرض منزلية، مكبرات صوت ومولد كهربائي، شاشات، كل شيء مستعمل، لكنها جيدة. نبيع أحيانا سلعا لسنا متأكدين من صلاحيتها، لكننا على الأغلب نصلح الإلكترونيات قبل بيعها. لا نتمكن بالطبع من تصليحها جميعها. هل أنت راض عن سير الأمور؟ نعم طبعا، وأنا سعيد لأن لدي ولدى كل من يعمل في مجال هذا العمل مصدر ثابت للدخل. هذا مصدر رزقنا جميعا. إن المتاجرة بالأجهزة الإلكترونية المستعملة ما هي في الواقع إلا ستار لنقل النفايات الإلكترونية، فالأرباح هنا خيالية. إنهم عصابات. من يجمع الكمبيوترات المستعملة يأخذ حاوية شحن طولها 40 قدما، يضع في جزئها الخلفي أجهزة كمبيوترات غير صالحة نهائيا، وفي المقدمة أجهزة جيدة. هذا ما يفعلونه. تكمن في هذا الخدعة الرئيسية لمصدري النفايات الإلكترونية،
إذن التخلص من التقنيات غير الصالحة للعمل يكلف غاليا في البلدان المتطورة. يعرف الجميع ثمن محتوى هذه الحاويات، فإذا كان طول الحاوية 40 قدما فمن الممكن حساب كمية الأشياء التي يمكن بيعها مع الخردة، والحصيلة 40,000 يورو. من أجل زيادة الأرباح يختارون الصبية الفقراء الذين يأتون من الشمال والمناطق الأخرى إلى أكرا لكسب العيش. أنت لن تذهب أبدا إلى المصدر ولن تقول له إنك قتلت 5 أطفال في إفريقيا، فلن يكون بإمكانك إثبات ذلك، ولن يتحمل بالطبع هو المسؤولية، وسيقول لك إنه باع السلعة للشخص الذي جاء إليه. ومن أين يعرف ما فعل ذلك بها؟ هذا العمل خطر جدا، لأنه من الممكن في أي لحظة أن يأخذوا ما جمعته. أريد ترك هذا العمل. يوجد شاب من مدينتي يعيش الآن هناك. والدي اتصل به وطلب إليه أن يبلغني بأن أنتظره. لم أصبر، ذات مرة أخذت هاتف صديقي، اتصلت بأبي لكنه لم يرفع السماعة أبدا. الجميع يعملون هنا. يوجد أناس من هذه الجهة وهنا أيضا. أترى كيف يجري كل شيء؟ إنه عمل شاق بالنسبة للجميع. هذا هو عملنا. المزبلة هنا مقسمة إلى قطاعات، ولكل قطاع مراقب للعمل، لكن الكلمة الأخيرة هي دائما لعبد الله عبد الرحمن. أنا أقرر كل شيء هنا، وإذا كانت لدى أحد ما مشكلة يمكنه المجيء إلى هنا وأبت أنا في مشكلته، وإذا لم تكن على الحق أقول إنك لست على حق ولنتصرف بهذا الشكل. وإذا سرقوا نقود أحد ما وأساءوا إليه يأتون إلى هنا أيضا. كنت أمس في مركز الشرطة. تعرض أحد شبابنا للضرب وأصيب بجروح من قبل شباب سيئين فاعتقلوهم، وذهبت أمس إلى هناك للبت في المشكلة ولفلفتها وإيقاف العراك. ولهذا إذا احتجزوا البعض في مراكز الشرطة أذهب إلى هناك، فلدي معارفي في الشرطة. وقع لي الحادث التالي. سرقني أحدهم، نشل النقود من جيبي ولم أنتبه. عندما أدركت ما حدث أخبرت أصدقائي فوجدوه وضربوه واستعدنا كل شيء. لا ألعب كرة القدم كثيرا، فقط عندما يسمح الوقت، لكنها أحب لعبة إلي. عندما جئت إلى هنا تعرفت بالشباب المحليين وكانت عندهم كرة. كنا نتدرب صباحا ونلعب مساء. أريد أن أصبح في المستقبل لاعب كرة قدم. عندما سألتقي رجلا جديرا بالاحترام سنتزوج حتما، وسألد 4 أطفال، 3 أولاد وبنتا، وأريد أن أربيهم بحيث يتسنى لهم فهم مدى مسؤوليتهم عن والديهم.
من أجل إطعام أنفسهم والبقاء على قيد الحياة، عليهم أن ينسجموا مع النظام بشكل ما. من يعمل في مجال النفايات يعرف ذلك، وقد حسبوا جميعا حساب كل شيء. وإذا كانوا يدفعون لهم ما بين 5 إلى 8 دولارات في اليوم من أجل أن يتمكنوا من العيش بشكل ما، فإن الشباب لا خيار لديه، ولا يستطيعون القول نريد نقودا أكثر.